خير شو خبرتي؟ خير شو في؟ شو خبرتي وليه؟ هي هيك قالت؟ مين هو فارس؟ التحدي بين فارس ويسمع رح يخرب الدنيا. شوفي فارس شو رح يعمل حتى يمنعهم يفكسوا الكونترا. ليش بدك تحط حالك بمشكلة إلى أول ما إلى آخر؟ برأيكن لوين رح يوصلوا؟ يوسف وياسمة ما رح يطلعوا قدي. أنا يسمع عبد الله وبدي فوت شوف فارس. سلمى تركيا، قلت لك تركيا. الجزء الثاني من ما في. ما بعرف إذا جاهزة إنه نتجوز. تتجوزي؟ يوميا ما عدا الخميس والسبت بعد الأخبار على MTV.